نتقدم تمر محمد اللي هو رئيس انتخب اليوم رئيس للفيدراليه الجهوية لفن تبوريدا بجهة الرباط سلا قنيطره. كان هذا اليوم تاريخي لان اسسنا فيه هذا المنتوج هذا اللي كان غاب علينا بشحال هذه، كان حق علينا نأسسوه، ولكن التضافر ديال الجهود وحان الوقت بان باش ندخلوا لهذه المنظومة تاعنا. كنقول مرة اخرى شكرا للجميع، شكرا للحضور لانه حطونا الثقه، عطاونا الثقة ديالهم. وهذا ملي كيعطيك الثقة donc تيديروا لك واحد مهمه، لان تيكلفوك بواحد المهمة اكثر من انه كيشرفوك. نتمنوا على الله انه تكونوا موفقين في هذه المهمة هذه بالتعاون مع واحد المكتب اداري ان شاء الله اللي غادي نختاروه من النخبة ديال الجهه، وغادي نكونوا بهذاك الشيء التوافق، وغادي ان شاء الله غادي نأسسوا لواحد المرحلة اللي هي جديدة في تاريخ الجهه، جهة الرباط سلا قنيطره في فن تبوريده. وكنطلب من الله ان يوفقنا في هذه المهمة والله يسهل على الجميع.